السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ اموركم هانيين؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وهنايا خرجت من الخدمة وغادا انا وصاحبتي لعند الجزائر مغربي، انا وصاحبتي واختي غادا لعند الجزائر باش نتقداو كاع داكشي اللي خاصنا. صراحة هاد الجزائر هو اللي كنتقداو من عنده داكشي جديد وزوين والسيد معقول الله يعمر ليه الدار. المهم بالنسبة اللي بغيتو تعرفوا فينا بلاصة، راه كاين في بادوفا. انا غادي نشد لكم الطريق اللي كتدي عنده، نشد لكم ان شاء الله حتى الزنقة ديالو، وغادي نصور لكم شوية عنده لداخل. و كنتمنىكم انكم تمشيو عنده لانه السيد معقول والله يعمر ليه الدار. صراحة الله، واللي كيعجبني فيه اكثر هو انه كيتعامل مع ال client ديالو واحد التعامل اللي هو زوين، يعني ما مغوبش ما حتى حاجة، يعني كيضحك في وجهك كيف ما كان الحال. المهم البنات اهم من هادشي هو النقا، هذا هو الاهم من هادشي كامل، هو انه نقي. وكنتمنىكم ان شاء الله بالنسبة للناس اللي في ايطاليا وخصوصا الناس ديال بادوفا، سيروا عنده غادي تشوفوا بعينكم ان شاء الله، وغادي تشوفوا النقا كيفاش داير والتعامل. ونهاركم مبروك، خليكم على فيديو ما تشوفين. وصلنا عند الجزار ديالنا. مهم البنات صراحة عنده كلشي مقاد، كلشي متول، وكلشي ديال المغرب، يعني اللي بغات شي حاجة وما لقاتهاش غادي تلقاها عنده. كما كتشوفوا عنده العطريه، عنده كلشي عنده، حتى من الصلايات عنده، يعني عنده اي حاجة طيح لكم في البال كاينه عنده. صراحة الله يعمر لي الدار، السيد معقول ومزيان. كنتمنىكم ان شاء الله تزوروه. شافني كنصور قال لي لمن، قلت له لصحاباتي لخوتي خواتاتي، قال لي مرحبا و100,000 مرحبا بهم كاملين. المهم كشوفوا التمر كيفاش داير ما شاء الله وتبارك الله الرحمن. هو عرفت نشد الفروج كيصرخوا كيعوموا. درتي لنا مشكلة وما الباب راه سخن الحال، والله مصلحة. المهم البنات هذا هو المحل ديالو، هذا هو الجزار اللي كنتقداو من عنده. المهم انا ما شديتش ليكم جميع التفاصيل لاننا كنا مزروبين بزاف وكانت عنده الدنيا عامرة، يعني ما شديتش لكم كلشي. المهم هذا هو الشارع ديالو، وكيبيع داكشي الثمن مناسب وداكشي نقي والتعامل ما نقولش لكم. المهم كنتمنىكم انكم تمشوا لعنده و تقداو من عنده لانه السيد الله يعمر ليه الدار ودرويش. وهذا هو اللي كاين. حتى المرة اخرى ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو. خلوه لي في تعاليق. مرة اخرى ان شاء الله ونرجع عنده نصور لكم بالتفاصيل.